هذا التقرير قبل أن نتحول بكم إلى جهة الفوار ودوز من ولاية قبلي. نشاهد. في الطريق الوطنية الرابطة بين القيروان وجابس بين معتمديتي سيد عمرو بوحجلة والشراردة تتجه إلى اليسار 7 كيلومترات في طريق فلاحية وصولا إلى منطقة تحمل اسم القصيعات. التقارير المسرب قالت أن الحقل البترول الموجود في هذه المنطقة له حجم احتياطي محتمل يقدر بحوالي مليار برميل، وهو ما يقدر بسعر السوق بحوالي 100 مليار دولار، أي 5 أضعاف دين تونس الخارجي و3 أضعاف الإنتاج المحلي، وهو ما يعادل أكثر من 27 سنة من الاستهلاك بمعدل 100 ألف برميل في اليوم، أي أكثر من 3 مليار دولار من العائدات سنويا، ولنفس الفترة أي 27 سنة. إن شاء الله كي يرجعوا كما نقولوا إن شاء الله يطلع بترول بالحق، خلي الناس تستنفع، المواطنين وكل تولي بخير. هكا هو مش نحكي لك. الشركة المستغلة أبرمت عقد مع صاحب الأرض بمعدل 30 ألف دينار سنويا. خذينا على البير وعلى الأرض هذه كلها خذينا عليها فلوس. الجوز غاز لهنا ما ثماش غاز، هاودي الجوز زيوت، قالوا زيوت طلعوا الزيوت هزوا ساعتها قالوا حللوا فيها باه لتو. شكون اللي حلل فيها؟ شكون اللي حلل فيها؟ مو ثم واحد المتكلف يقولوا نور الدين شيبي، مش شابه هو المتكلف على الشركات هذه. عملية الحفر انطلقت منذ 3 سنوات مضت، ولكن البئر الآن مغلقة ولا نعلم الأسباب، لا هل البترول موجود ولا شيء رسمي. السؤال يبقى مطروح، هل فعلا المنطقة تعوم فوق بحر من البترول؟ وهل أن تونس أيضا من شمالها إلى جنوبها تعوم فوق البترول؟ نتحول معكم إلى الجنوب في ساعة الصفر إلى دوز والفوار، وأترك لكم الحكم والجزم. هل هنالك بترول في تونس؟ ما هي حقيقة البترول؟ الخيط الأبيض من الأسود من حملة وينو بترولي. نشاهد. ملف الطاقة في تونس من أخطر الملفات على الإطلاق، أشد غموض، وعاد يدفع على الساحة الإعلامية بعد تقرير المسرب لموقع ويكيليكس ليؤكد أن تونس عندها احتياط كبير من النفط وكميات هائلة من الغاز، والمسؤولين يخبئوا على الشعب. الكلنا نعرف أن تونس تتشارك مع شقيقتيها الجزائر وليبيا في نفس الخارطة الجغرافية والجيولوجية. كيفاش في باطن الأرض الجزائرية والليبية فما نفط وغاز وبكميات كبيرة، وفي تونس ما فما حد شيء. الناس الكل تتساءل على عشرات الشركات المنقبة عن الذهب الأسود اللي تنفق سنويا ملايين الدولارات في الميدان هذا. أكيد أنها مش غبية حتى تصرف الأموال هذه وتهدرها إذا كانت الأرض التونسية ما فيهاش بترول وما فيهاش غاز كما يروجوا لذلك. التوانسة ما اجتمعوش يوم حول ملف واحد وراي واحد كاجتماعهم هذه الأيام حول حملة وينو بترولي، مطالبين بفتح ملفات الثروات الطبيعية اللي بقات ديما من الملفات المسكوت عليها حتى بعد الثورة. محمد العكروت الرئيس المدير العام للمؤسسة التونسية للأنشطة البترولية
علق على الموضوع بكون تونس تسبح على بحر من البترول والغاز والثروات الطبيعية هي من نسج الخيال، والحملة أصلا نتاج لتجاذبات سياسية، وإنتاج تونس ما يفوتش 50 ألف برميل يوميا، والغاز الطبيعي في حدود 6.9 مليون يتم استهلاكه كليا في تونس وما يغطيش إلا 45%. البعض الآخر يعتبر أن حملة وينو بترولي بداية عفوية، ثم وقع تحويل وجهتها وتسييسها من أجل إرباك الحكومة وإسقاطها، وأيضا تحويل الرأي العام عن القضايا الأساسية. بين هذا وذاك الخبراء يأكدوا وجود البترول ويقولوا أنه موجود، وهاي الحجة والبرهان. حقول النفط غاز تشمل كامل الجمهورية التونسية، والاكتشافات قاعدة تأكد أن تونس عندها ثروات نفطية مهمة، ولكن التعثر متاع الاكتشافات هذه لأسباب تخص الكفاءات الموجودة في الإيتاب ولا في الديجيو. هذه تأكيد أنه الشركات المهمة كما بايونير كي جات لتونس أنه خدمت في فترة صغيرة اكتشفت اكتشافات كبيرة، على عكس شركات أخرى اللي هي من عام 93 وهي تبحث وما لقات حتى اكتشاف لليوم. شوف أنه تشوف هذا الأحمر هو غاز والأخضر هو بترول، معناها تشوف أنه من الشمال حتى الجنوب كله نفط وغاز، في الشرق أو في الغرب في البحر أو في كل المناطق موجودة آبار للنفط. شوفوا هنايا أكبر مناطق هي خليج الحمامات اللي لليوم مش مستغل، معناها تشوف من أكبر الحقول موجودة لليوم مش مستغل. المنطقة متاع المهدية وهذه كيف مازالت مش مستغلة، لكن نشوف زاد العقود اللي ممضية أغلبها 0% لتونس. كيف منطقة الدولاب اللي هي قديمة لكن الانتاج متاعها اليوم ضعيف ومش مستغلة، بالرغم اللي هي امتداد الحاسي رمل اللي هو من أكبر الحقول في الجزائر. نشوفوا أنه بالنسبة لمنطقة الفوار، هذه المنطقة اللي هي معناها فقيرة. شوف أنه حقل صبرية تبع وينستار أنه بترول، وعندك حقل الباقل والفرانيق. باقل الفرانيق هما معناها الفرانيق وباقل هذوما وزعفرانة. الاكتشاف الجديد يوري لك المنطقة هذه الكل هي نفط وغاز وبترول. كيفاش تفسر الفقر اللي موجود عليه أهالي الفوار وأهالي قبلي وأهالي دوز، والوضعية المخجلة اللي هم عايشين فيها اليوم في معناها بزحف الرمال والفقر والأمراض. معناها الشركات هذه كان من الأجدى أنه عندها فرانيق هذه عندها 30 سنة هي تخدم، وزادوها تمديد 25 سنة أخرى. صبرية عندها سنوات هي تنتج، زعفران بدأت تنتج. هذوما الكافيين باش ينهضوا بالمنطقة هذه الكل، وباش تولي كأنها معناها بلدان كما ليبيا وكما دول في الخليج نجم تكون في المستوى هذاك تعيش فيه. شوفوا أنه كيف الحال يصير بالنسبة للتطاوين. هذا كل بترول واكتشافات كبيرة مش غير معلنة موجودة، كما الحقل هذا حقل برج الخضراء اللي هو أصفر، هو في الحقيقة هما ثم زوز أبار تو تكشفت واكتشفوها أنه غاز. وهذه باش تكون عندها المنطقة هذه الكل هي بترول وغاز، المنطقة هذه الكل بترول وغاز. وباش تكون عندها، لكن تشوف المأساة أنه شعب المنطقة المتساكنين بتاع تطاوين ولاية تطاوين الكل كيف معناها ناس عايشين على الهامش. هذه هي الثروات متاعنا وين تمشي بالمقدرات هذه. وقت الإنسان وزير ولا مسؤول يقول عنا 54,000، إذا 54,000 52 حقل في تونس منتج
وإذا عندك 54,000 هذا يأكد أنه أقل شيء حسب المعطيات اللي عندنا أقل شيء ننتجوا 100,000 حتى ل 120,000. معناها هذا نجم نأكدوه أنه وعندنا المعطيات كافية اللي تأكد أنه في تونس في البترول معناها بترول صافي، أنه ماهوش غاز بترول فقط، نكونوا عندنا إمكانيات معناها في 120,000 بريل اللي هو الضعف اللي يصرح به وزير الصناعة يقول 54,000. هذم الحاجات اللي نحب نأكدوا عليهم في تونس، أنه نطالبوا بشفافية كاملة بلجنة تحقيق، ونطالبوا بسط السيادة تاع الشعب التونسي على كل أراضيه. وهذه المنطقة العازلة اللي يدعوا أنه منطقة عازلة ومنطقة منها أمور أمنية، هو العكس، هو كلها لضمان حماية الشركات الأجنبية في المناطق هذه.